حان وقت قطافك رأسك يا ناجي خرا. انت ودلي وطد قال لك نضحك، continuons. انك في فترة معينة وصارت ضجه كبيرة انك الفتيات المحجبات اللي 4 و5 سنين راهم في المدارس يمشيوا، وانه هالمدارس الاسلامية انت باش تصدي لها، وانه تونس اكيد هي بلد شو معناها مدارس مسلم. اسلاميه؟ حتى تونس مدارس اسلاميه، راهو كلهم اسلاميين. لا، فما مدارس شرعيه، فما مدارس شرعية موجودة وتخدم على انت روحها. عندك مشكلة مع الشرع؟ انا ما عنديش مشكلة مع الشرع، ما عنديش مشكله. ما عنديش مشكلة مع الشرع، اما انت في وقت معين بالعكس. قلت هذه المدارس. أنا شوف، البلاد هذه عملت ثورة في مقاصد الشريعه، الماجري عمل ثورة في مقاصد الشريعه، احسن بلد في مقاصد الشريعه. انا ما عادش عيني باش نتكلم، عندي طرف ملوخية نحب نكملها. ينضم تحت لوائها جميع المدارس مدارس. خاصة ولا لا، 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 عامه. سامحني، شوف، احنا هل تحس روحك انت لا، لا، هل سامحني. مازلت انت لا، تحس لا، روحك لا، لا، وزير سامحني، للتربية سامحني. احنا في تحت هالبلاد؟ لا، احنا تحت سلطة وزارة التربيه، تحت سلطة التربية المدارس العمومية والخاصة والتعليم التونسي بداية من 5 سنوات. المدارس شوف، هذه اللي مدارس قرآنية. القرآنية لا، لقاو شوف، فيها أطفال محجبين 4 و5 سنين. لا. موجودين. موجودين تبع التربية. هاي خلينا نكمل الملوخية نتاعي، وقالي très bonne برجولية. نجي جلول، ان شاء الله حياتك كلها ملوخيه.